السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك كيف وعدتكم اليوم غادي نحاول ندير لو كور ان بيتي كور سور اللي غنديرو فيه ان رابيل سور شنو شفنا في لا سيونس ديرنيير pour créer une visite virtuelle 360 sur le logiciel Panotour. وغادي نكملو نشوفو لا فاز ديال l'export ديال l'animation 360. دونك هنا في هاد الانترفاس ديال بانوتور عندنا هاد لي بوطون اللي فوق، عندنا اكوي كنلقاو فيها لي بروجي لي ديرني بروجي اللي صاوبنا، وكاين هنا ادغوات عندنا كريي ان بروجي بانوتور ا بارتير دو موديل. دونك ا بارتير دو موديل كاينين دي موديل بريديفيني فيهم دي بوطون، فيهم لي بوطون شويه افيك ان ديزاين بريديفيني. حنا غادي نحاولوا نبداو البروجي ديالنا كيف كيقولوا نكازا فروم سكراتش، نحاولوا نبداوه من زيرو ا زيرو. هنا فاش غادي نجي كليكيت على البوطون فيزيت، غادي نجي لهاد ليسباس فيد وندير ان دوبل كليك وغادي نحاول نمشي لومبلاسمون اللي عندي فيه لي فوتو ديالي بانوراما. بالنسبه ليكزامبل ديالي لي بانوراما كاين في ان دوسيي بانوتور سي هي كوريجي كولور كوريكشن كوريكتد. وغادي نشوف هادو هما لي بانوراما ديالي. اوكي، دونك باش ما نطولش في لا بريزونطاسيون غادي نحاول نسيليكسيوني هي لي فوتو ديال الريتشوسي، كيلكو فوتو باش نديرو اون بيتيت فيزيت فيرتويال كوم سا نوحو الوقت وما يكونش التيتوريال ثقيل وطويل. دونك غادي نحاول نجي نسيليكسيوني كاع لي فوتو ديال لو ريتشوسي. اوكي، ديال الفيلا غادي ندير اوفرير ونتسنى واحد شويه بدا ما يتحلوا هاد لي فوتو 360. اوكي، دابا لي فوتو ديالي ها هما اي سون اوفير. هنا غادي نحاول نجي نبدا كنكلاسيهم باغ اوردر، نرتبهم باش يسهل عليا الخدمه ديالهم. دونك هادي فاش كنكليكي على اي فوتو بانوراميك غتيبان ليا هنا لتحت، تبان ليا اون مود بلا، وهنا كتبان ليا اون مود سفيريك 360. اوكي، دونك بالنسبه ليا هاد لا فوتو الاولى هي لا فوتو ديال لونطري. غادي نحاول نجي ونسيليكسيوني دوزيام فوتو. بالنسبه ليا هادي كيف شفنا جميع بانه بحال كيبان فيها هاد لو صالون شويه ما ني با اكليري، غنسوبريميها ما عندي ما نديرو بها. اوكي، غادي نحاول نجي من لا دوزيام اللي هي هادي. من بعد غادي نكلاسي حداها لا كويزين، لا شامبر انفيتي، لا حدا لا كويزين خصها تكون عندي لا شامبر دو بون. لا شامبر انفيتي كاع نحاول نجيبها لهنا باش تكون قريبه. اوكي، عندي هنايا دو تيب دو سال دو بان. كاين لا سال دو بان ديال دي زانفيتي، وكاينه لا سال دو بان ديال لا شامبر دي زانفيتي. اوكي، مزيان سي بون. من بعد عندي دي فيو دو سيجور، عندي هاد لا بروميير فيو وعندي هاد لا فيو سور لو صالون اوروبيان، ها هي كنشوفوها هنا. وعندي هاد لا فيو خوها اونتر جات اونتر لو صالون اوروبيان و لو صالون ماروكان. عندي هاد لا فيو سور بيسين، وعندي هاد لا فيو سور تيراس ولا فاصاد اريير. غادي نجي لهنا لتحت فين عندي هاد لي زوتي، وغادي نجي لوتي بوين
اجوتي ان بوان. غادي نجيو نزيد هاد البوان عند لا بورت دونطري، ونكون نرد البال بلي البوان خصها تزاد او ميليو في لو سونتر، اوكي، باش تكون الينيي مع لوريزون. دونك هاد هاد البوان نورمالمون هي هادي، ولكن جات باغ ديفو لهنا. نعاود نجي نكليكي عليها. نورمالمون هاد البوان فين بغات تديني لهاد لو سيجور، لهاد لو هول دونطري، اوكي، خصها تديني لهنا. دونك الا كليكيت على هاد البوان تيبان ليا بلي كتديني لهاد لو هول دونطري. مزيان. دونك غنجي نسيليكسيوني لو هول دونطري. شحال عندي فيه من بوان ا بو بري؟ غيكون عندي فيه وحده ديال على لا كويزين، وحده على لا بورت باش نعاود نخرج، اوكي، الا بغيت نخرج من الفيلا. هادي لا بورت ديال شومبر دي زانفيتي، هادي لا بورت ديال لا سال دو بان، لا سال دو بان دي زانفيتي، وهادو لي زيسكاليي اللي كيطلعوني ليطاج، وهنا لو صالون ديالي. دونك اول بوان غادي نستي هي هادي اللي غادي تردني ليكستيريور باش ما ننساهاش ونبقى ساد عليا في وسط الفيلا. دونك هادي ديريكتومون ها هي تتردني لهنا، حيت الا جيت كليكيت عليها كنلقاها بانه كتردني ليكستيريور هنا. سي بون. نعاود نسيليكسيوني هاد البانوراما. غادي نجي تو سامبلومون رابيدمون غادي ندير واحد دوزيام بوان اللي غادي يكون تيدي لا كويزين، اوكي. نعاود نمشي لا كويزين، غادي ندير واحد لو بوان اللي غادي يردني لهنا، يردني لو هول دونطري. غادي ندير ان دوزيام بوان سي بون اللي غادي يديني لا شومبر ديال لا بون. نجي نسيليكسيوني شومبر ديال لا بون، وغادي ندير لو بوان اللي غادي يعاود يردني لا كويزين، اوكي، مزيان. سي بون. دونك انا نحاول نرجع للهول دونطري وندير بوان اللي غادي يديني لا سال دو بان دي زانفيتي، اوكي. دونك هاد لا سال دو بان ديال لي زانفيتي خصني ندي لها هاد لا فليش. دونك هي هادي، مزيان. نجي نسيليكسيونيها وندير واحد لو بوان باش نخرج منها، هو اللي غادي يديني فين؟ يردني لول دونطري، مزيان، تري بيان. دونك بقى عندي نرجع توجور لهاد البانوراما 360 ديال لو هول دونطري، وغادي نجي نزيد لو بوان اللي غادي يدخلني لا شومبر دي زانفيتي. هاد لو بوان هو هذا اللي كيبان روج. غادي نحاول نجي ونعطيه لا ديستيناسيون ديالو اللي هي لا شومبر دي زانفيتي. غنسيليكسيوني لا شومبر دي زانفيتي، وغادي نجي نزيد ندير لو بوان بعدا اللي غادي يردني للهول دونطري باش نخرج من لا شومبر باش ما ننساش. هذا هو هذا اللي هنا اون روج، نردو للهول دونطري، وغادي نجي نكليك نكريي ان بوان اللي غادي يديني لا سال دو بان. دونك غادي يديني لهاد لا سال دو بان، ولا سال دو بان نعاود نكريي ان بوان باش نرجع لا شومبر، مزيان. دونك لا شومبر عندي البوان اللي كيخرجني للهول دونطري، نرجع دابا للهول دونطري. دونك سي تري بيان، عندي كاع هاد لي زاكسي مزيانين. ما غاديش نكريي البوان ديال ليطاج حيت بور لانستون ما غاديش نصاوب ليطاج في هاد ليكزيرسيس. دونك غادي نجي لهنا، جو في كريي ان بوان اللي كيخرجني للبيسين، اوكي. وغادي نجي لهنا وغادي نجيب ليماج ديال البيسين، لا فوتو ديال البيسين هي هادي. دونك في هاد البانوراما غادي نحاول نجي لهاد البوان ديال البيسين سيليكسيونيه، وغادي نحاول نجي ونعطيه لاكسي لهنا. دونك هنا هاد لو بوان كيخرجني لا تيراس بيسين. غادي نجي نكري دو بوان اللي غادي يردني، ولكن ما غاديش يردني ديريكتومون لو هول دونطري. هاد لو بوان غادي يردني هي البانوراما اللي بين لو صالون ماروكان اي لو صالون اوروبيان، اوكي، مزيان. وفي هاد البانوراما نيت غادي نكريي واحد لو بوان هنا. دونك نكمل بعدا لا في بيسين. عندي هاد لو بوان، عندي هاد لو بوان هنا، اون دوزيام فيو اللي غادي تعطيني اون فيو سور لا تيراس من هنا كيف كنشوفو هنا، داكوغ. دونك مزيان. الى رجعنا ديريكتومون من هاد البوان لهنا، دونك غادي نرجعو للصالون اوروبيان. غادي نحاول نجي نكليكي واحد لو بوان هنايا
باش تكون عندي هي لا فيو من لو صالون اوروبيان اللي هذيك لا في كوريسبون لهادي. اوكي من وسط لو صالون اوروبيان. دونك غادي نحاول نجي هاد لا فيو اللي كريت هنا، نجي نقول ليه بغيتها هنا مزيان، وهنا جيبريمي، وهنا غادي نحاول نشوف عاوتاني نعطي لهاد لو فيزيتور لو شوا، سوا انه يجي يرجع عاوتاني للبيسين، الا بغى يرجع لتراس البيسين غادي يرجع لي يعمل هنا، او لا يجي يوقف في هاد البانوراما اللي جات او ميليو، جات اونتر لي دو زيسباس. اوكي هي باقيه عندي هنا سي بون، او لا يرجع لهاد البانوراما ديال لو هول دونطري باش يكون عنده بليزيور شوا. دونك غادي نكري واحد البانوراما اخرى هنا، واحد لو بوين هنا. اوكي هاد لو بوين اللي غادي يديه ديريكتومون البانوراما ديال لو هول دونطري. مزيان تري بيان. دونك بالنسبه ليا فاش غادي يجي الا دار هاد لو شوا ديال بغا يجي لهاد البانوراما اللي فيها لي دو، اللي فيها اللي كاينه اونتر لي دو صالون اوروبيان و صالون ماروكان، غادي نعاودو نديرو هاد لو بوين ديال البيسين. سي با لا بين باش نرجعو للصالون اوروبيان. هاد لو بوين ديال البيسين غادي يدينا ديريكتومون عند البيسين. اوكي سي بون، غادي نديرو هاد لو بوين اللي غيدينا البانوراما اللي فيها ملتيبل شوا ديال لو هول دونطري. دونك غادي نجيو هاد البانوراما ونديروه هنا. دونك هذا لو كور ديال comment importer les images panneau tour les panoramas 360 كيفاش نرتبوهم وكيفاش كنكريو لا فيزيت فيرتويل. دونك هنا غادي نشوف واحد دوزيام اوبسيون هي الكاركتيرستيك و لو نون ديال شاك بانوراما. دونك بالنسبه ليا هذه لا بروميير بانوراما فيها 002، نجيو هنا البروبريتي ديالها غادي نبدلو ليها لو نون ديالها، غادي نديرو اكسي فيلا. اوكي نحاولو ما نخدموش بليسباس ونديرو تيغيت الويت سي بون، ونحاولو نجيو هنا ونكوريجيو لا فيو، حيت لا فيو باغ ديفو اللي عاطينا بانوتور هي هادي. دونك نحاولو نجيو ونحاولو نبدلو لا فيو، نديرو ان كادراج اللي كيلائمنا، ونحاولو نجيو هاد لاسي و الطونغاج هما لي بوزيسيون جداد ديال البانوراما. دونك غادي ندير كوبيي لاسي نحطو في الفيو باغ ديفو كونترول في، كوبيي ديال الطونغاج كونترول سي، كونترول في. اوكي مزيان. دونك فاش غادي نخرج من هاد البانوراما ونعاود نرجع عليها غادي نلقى لا فيو ديالها ولات في البارامتراج اللي دخلنا. دونك بالنسبه لهاد لا فيو هادي نحاولو نبروغراميوها كوم لا سويت كوم سا. اوكي توجور كوبيي كولي كونترول سي كونترول في، كوبيي كونترول سي كولي كونترول في. مزيان تري بيان. نجيو البانوراما الثالثه هادي واش سميناها؟ ما سميناهاش، نسميوها هول اون تيغيت الويت اونتري. اوكي نجيو هنا لو نون كويزين، ونجيو نديرو اون في مزيانه باردون، CTRL C CTRL V CTRL C copier CTRL V. مزيان. نجيو لا شامبر ديال لا بون، شامبر دو بون، نحاول نشدوها في شي فيو تكون مزيانه. سي بيان كوم سا. نسميوها شامبر دو بون.
ok, toujours avec les tirets de 8. غادي نجي copier CTRL C CTRL V le paramètre ديال la vue اللي بغيت et ainsi de suite. donc حتى nommer كاع لي بانوراما ديالي. donc هذه la première phase ديال لو cours غادي نحاول نبارطاجيها معكم وغادي ندوزو لا دوزيام فاز ديال الكور اللي هي les styles ou la génération de la visite virtuelle 360. Merci beaucoup.